السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجتمعت الأسرة ذات يوم حول مائدة العشاء. جو دافئ، أحاديث متناثرة هنا وهناك. الأب يروي تفاصيل يومه، تعلق الأم بلطف، والأطفال يتحدثون عن دراستهم وألعابهم. وفجأة يقطع هذا الجو الدافئ طلب عابر من الابن الصغير، يقول: Daddy, could you please pass me the salt? يصمت الجميع، تتوقف الأيدي عن الحركة وكأن الزمن تجمد لوهلة. ينظر الأب إلى ابنه بدهشة وصدمة. ألم تسعفك العربية يا بني أن تطلب الملح؟ Come on dad, أوكي جيب الملح. Come on dad. هل عقمت العربية أن تلد جملة تترجى بها والدك؟ Dad please خلاص stop it. يا بني. بثت اللغة العربية ذات يوم شكواها لحافظ إبراهيم فقالت: رموني بعقم في الشباب وليتني عقمت، ولم أجزع لقول عداتي، وسعت كتاب الله لفظا وغاية وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي؟ أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي؟ فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني، ومنكم وإن عز الدواء أساتي. أرى لرجال الغرب عزا ومنعة، وكم عز أقوام بعز لغاتي، وكم عز أقوام بعز لغاتي، أتوا أهلهم بالمعجزات تفننا، فيا ليتكم تأتون بالكلمات. أيطربكم من جانب الغرب ناعق ينادي بوأدي في ربيع حياتي؟ أيهجرني قومي عفى الله عنهم إلى لغة لم تتصل برواتي؟ تأثر الابن تأثرا كبيرا، ونظر إلى والده نظرة تحسر وندم وقال: Thank you dad, very informative. مات الأب. هذه القصة على بساطتها ليست خيالية بالكامل، هذا واقع نعيشه يوميا بين آباء يتحسرون وأبناء يفقدون لغتهم يوما بعد آخر دون أن يشعروا. حسنا، قد يقول قائل: لماذا كل هذه الدراما؟ أليست اللغة مجرد وسيلة للتواصل؟ خلاص، هناك وسيلة تواصل أخرى، أين هي المشكلة؟ هناك قصة تعد من عيون الأدب الفرنسي المقاوم، اسمها الدرس الأخير. يصف أو يروي كاتبها ألفونسو دودي قصة حدثت أثناء اجتياح الألمان لفرنسا في الحرب العالمية الثانية. يدخل التلاميذ إلى حصة اللغة الفرنسية، وكعادتهم يتوقعون درسا حول الأفعال والتصريفات والضمائر كما هي عادة دروس اللغة، لكنه كان يوما استثنائيا، كان يوما مختلفا. يدخل المعلم إلى الصف ببدلته الأنيقة، لا يلقي التحية، يأخذ القلم، يلتفت، يكتب على السبورة: الدرس الأخير. ثم يلتفت إلى الطلبة ويقول لهم بصوت متحشرج بالدمع: أبنائي، اليوم هو درسكم الأخير باللغة الفرنسية. لقد صدرت الأوامر من برلين بإلغاء الفرنسية واستبدالها بالألمانية، وغدا سيقدم أستاذ اللغة الألمانية ليكمل معكم. اليوم هو درسكم الأخير باللغة الفرنسية، آخر مرة تتعلم فيها بلسانك، آخر مرة ترتبط فيها بهويتك وتاريخك وثقافتك وإرثك، آخر مرة تتعرف فيها على أبطالك القوميين، آخر مرة تتعرف فيها على ديانتك، على نصك المقدس المكتوب بهذا اللسان. هكذا يرى القوم لغتهم، وهذه هي مكانة اللغة وارتباطها بالتاريخ والثقافة. إذن لغتك ليست مجرد وسيلة للتواصل، هذه هويتك، دينك، هي غاية في الشرف. استبدالها يعني محو ذاكرتك، ستصبح مثل جماعة إينالا هاموهي. سمعتم بهذه الجماعة من قبل؟ هناك كتاب اسمه الوعي ينزف من ثقوب الذاكرة للدكتور محمد عباس، أورد فيه مقالا عنوانه غريب عجيب: إينالا هاموهي طنبلكا فيرينا،
هذه ليست تعويذة عشوائية أستطيع إعادتها 10 مرات. إنال هاموه طنبل كافرين. القصة كالتالي: يقول أنه ذهب في مرة من المرات إلى مكة لأداء العمرة، وأثناء طوافه بالبيت الحرام وجد وفدا آسيويا يردد بعض الآيات والأدعية ويؤمن، فأعجبه الأمر فانضم إليهم، فكان يردد معهم حتى مشرف المجموعة قال جملة لم يفهمها: إنال هاموه طنبلك فيرين، والناس تردد في خشوع وافتقار وتذلل. الرجل شاف في شيء غلط يعني. تقدم إلى مشرف المجموعة وقال له يعني جزاك الله خير يعني على ما تقوم به، لكن هناك جملة لم أفهمها: إنال هاموه، ما هذه؟ قال له: ألست عربيا؟ قال: بلى. تفهم العربية؟ قال: نعم. قال: اقرأ. فإذا به يقرأ قول الله تعالى: إن الله محيط بالكافرين، إنالها محيط بالكافرين. حين يتم تفريغ أي مجموعة حضارية من لغتها وثقافتها يصبح حالهم كحال هؤلاء، تفقد اللغة دلالتها وتأثيرها وفاعليتها وسطوتها. يعزو أهل التاريخ انهيار الارتباط بين أمة ما ولغتها إلى أمرين مؤثرين: المؤثر الأول خارجي يفرض على الشعوب والأمم، والآخر داخلي لا يفرضه عليك أحد، تقوم به بمحض إرادتك من تلقاء نفسك. المؤثر الخارجي الاستعمار. المستعمر تخيفه اللغة لأنها تمثل جسراً يعبر من خلاله أهل البلاد المستعمرة إلى هويتهم وثقافتهم وتاريخهم، فيتولد المقاومة، فيسعى لقطع هذا الطريق ويستبدلها بطريق آخر يفرض فيه لغته وقيمه، فيضمن خضوعهم وهيمنته. والتر رودني في كتابه أوروبا والتخلف في أفريقيا يصف النظام التعليمي الاستعماري الأوروبي بأنه نظام يسعى إلى غرس الشعور بالإذعان في نفوس الشعوب حتى يضمن هيمنته وسطوته. هكذا يقول. يقول قائل: نحن يعني لا يوجد لدينا استعمار، أين المشكلة؟ هناك ما هو أخطر منه: المؤثر الداخلي. وأبرز تجل لهذا المؤثر هو الاندفاع نحو التعليم الأجنبي. هل يعني ذلك أن نقاطع اللغات الأجنبية؟ قطعاً لا. تعلم اللغات الأجنبية واجب حضاري وشرعي، إنما التعلم باللغات الأجنبية خطيئة حضارية وشرعية، كما يقول المهندس أيمن عبد الرحيم. لماذا ندفع أبناءنا نحو التعليم الأجنبي من سن مبكرة؟ حتى يتمكنوا من اللغة؟ نضمن لهم مستقبلاً أفضل؟ نشعر بنوع من الوجاهة الاجتماعية أنه أبنائي في انترناشونال سكول، أو مقتنعون ضمنياً بأن اللغة الإنجليزية هي رمز للتقدم؟ لماذا إذن دول متقدمة مثل اليابان والصين وكوريا وألمانيا تحظر التدريس بلغة أجنبية في مراحل مبكرة؟ تعلم الطفل بلغة أجنبية أو بلغات أجنبية في مرحلة مبكرة يربكه كما تشير الدراسات، فينشأ هشاً لغوياً لا يتقن لغته الأم ولا يتمكن من الأخرى. تعرض الطفل للغة أجنبية في سر مبكرة قد ينتج جيلاً منقطعاً عن ثقافته وتاريخه، فينشأ غريباً في بيئته مضطرب الهوية والانتماء. الأدهى والأمر من ذلك كله هو أن تتسرب إلى ذهنه الصورة التي رسمها عنه الغرب كعربي ومسلم. تريد أن تعرف كيف ينظر إليك الغرب كعربي ومسلم؟ وأعني بالغرب هنا المنظومة والتوجه العام. الدكتورة مادلين نصر في كتابها صورة العرب والإسلام في الكتب المدرسية الفرنسية ترصد الصفات التي يدرسها الفرنسيون في مراحل التعليم المختلفة. هم يرونك جبان، خائف، ساذج، متخلف، تعاني من قصور عقلي، إما لاجئ في مخيم أو ساكن في مدن من الصفيح أو راعي غنم في الصحراء. يروننا قبيلة متعطشة للدماء، أذلاء خانعون، وإما قتلة وقطاع طرق سارقون. مصيرنا هو الموت أو الخضوع والاستسلام. هكذا يروننا. والأمر ليس محصورا على فرنسا،
بإمكانك أن ترجع إلى تصريحات الجنود الأمريكان بعد عودتهم من العراق عندما برروا وحشيتهم تجاه أهلنا في العراق بأنهم كانوا يرونهم حشرات. هل تأسى عندما تدوس نملة؟ عندما تقتل بعوضة؟ حشرة. انظر إلى تصريح وزير دفاع الكيان الصهيوني عندما قال عن أهلنا وإخوتنا وتيجان رؤوسنا في غزة بأنهم حيوانات بشرية. هكذا يروننا، ولا بأس. هذه رؤيتهم الطامة الكبرى أن تتسرب هذه المفاهيم، مفاهيم الذلة والخنوع، إلى عقل من يتشرب هذه الثقافة ويحاول الاندماج فيها، فينظر لنفسه ولقومه بدونية واحتقار، فلا تقوم لنفسه ولا لأمته قائمة. في المقابل كيف يراك الإسلام؟ يراك عزيزا، لك العلو والرفعة، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، يرفع الله الذين آمنوا منكم. طيب، ما علاقة اللغة بالإسلام؟ شرف اللغة من شرف الرسالة التي تحملها. قيمة اللغات أساساً مستمدة من قيمة العلوم المكتوبة بها. قيمة لغتك مستمدة من القرآن، كلام الله، النبع الذي لا ينضب، والمرجع الباقي إلى يوم القيامة. بها تعرف مراد الله منك وغاية وجودك. بقية اللغات مصيرها آني مرتبط بارتباط الحضارة التي لن تدوم، بل باتت آيلة للسقوط. هل هناك اليوم من يتحدث الهيروغليفية، لغة الفراعنة الكبار؟ انقرضت. ختاماً، هل مسؤولية الحفاظ على لغتنا تقع فقط على عاتق مثقفينا ونخبنا ومؤسساتنا؟ هذه مسؤوليتك أنت، مساحة تكليفك أنت. أنت قدر الله الذي يحفظ به الدين واللغة. وأقل ما يمكن أن نفعله هو أن نبدأ بأنفسنا، بيوتنا، أبنائنا، أن نلتف حول أي مبادرة ومشروع وجهد يحاول أن يحيي هذه اللغة كهذه المبادرة. يجب أن نفتح صدورنا للسان الضاد، أن نحيي كلماته في أسرنا، في بيوتنا، في مؤسساتنا. أطفالنا يستحقون فعلا أن يروا هذه اللغة حية في أحاديثهم اليومية، يستمتعون بها، أن يرونها حية في ساحات العلوم والتقنية، حتى في مساحات الترفيه. لغتنا لا تعيقنا عن التقدم، بل تحررنا من الاستلاب الفكري. نسأل الله أن يبارك مسعانا في هذه المبادرة، وأن يجعلها فتيلا يشعل نور لغتنا في كل بيت وكل مدرسة وكل مؤسسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.